لكم بيض، هذا بيض بالجبن. طبعا طرقنا احنا البيض زين، خلينا شوية ملح وشوية كمون وياه، وبعدين خليناه. ورا ما خليتهم شوية من جوا استوى وقطعتهم بالنص. هسه هي محشية بالجبنة داخلها. تحطون اول ما تحطون هنا شوية بيض، تحطون قطعة جبن، بعدين تنتظرون 3 الى 4 دقائق وتقسموها بالنص، وتجيبون هذا القسم هنا والقسم الثاني من الجهة الأخرى، ويصير هذا شكلها. شوفوا شلون حلوة جتي. وهاي هنا همينة أيضا نقلبها. إذا حبيتوا هذا النوع من أنواع البيض جربوه، راح تعجبكم، كلش طيبة. شوفوا، أهم شي تكون النار جواها يعني نار هادئة متوسطة على مود البيض يطلع يمكم مضبوط. وطبعا وياها شاي عراقي، هذا شاي عراقي الأصيل. احنا هنا دا نصفيه، هسه صفينا الشاي. ما تتصورون ريحة الهيل تجنن. وهنا البيض، وهسه راح نبدي نسوي الصمون. عافية للجميع، لمحبي البيض، بيض محشي بالجبنة. راح نبدي نصبهم هنا. طبعا تقدرون قبل بالملعقة تشيلوها على كيفكم. هذا البيض الأصيل. طبعا اكو اشكال والوان يسوون البيض، راح ابدي كلها اسويها لكم والى محبي البيض. هذا البيض شوفوا، بيض محشي بالجبنة. صحة وعافية للجميع.